قيامة الحسين في الأربعين يكاد الدهر يزدحم إذ كل ما قيل عن تاريخنا لمم. ليس الزحام مسيرات نعبدها نحو الحسين، وفي الزحف نقتسم، بل الزحام مسير الأنبياء على ركابنا والتفات نحوهم عدم. فالكل يطلب ميعاد الوصول إلى ذاك الضريح، فهم في الوصل ليس هم، هم نحن صفوة مشتاقين يعجبهم بأن يقال لهم في الحضرة الخضر، أو أن يكونوا بلا ذكر إذا حشروا بين الحشود، وما فينا بدا علم يكفي الوصول على شكل القيامة من فرط الذهول عن الأحباب حين عموا، لكن حشر ذهول في قيامته عند الحسين من الأجداد ينتظم. نظم الإرادة في اللاوعي يورثها ساقا من العرش فيها الله يرتسم، حيث الجمال بقايا هيبة سدنت ذاك الضريح، فقيل الناس والحرم. الكل زاد غريقا وسط لجته، تدعو الأكف تشلنا إننا ذمم، فينا العهود التي للتو قد وصلت وخلفت لعهود ليست تلتئم. أن يا حسين هو التاريخ كان رحا لنا، ومن طحنها بالجرح نبتسم. هذه حوافر خيل ربما طحنت منك الظلول، فأمسى وقعها رمم، أما ضلوعك قضبان الضريح، أما ضلوعك قضبان الضريح إذا هزت فكل ضمير ساكت ألم. هز الضريح غدا من طبعنا طلبا لدفء ضلعك والصدر الذي حطم، فكان جسر عبور الثائرين إلى مشاهد الفتح. يا مرقاك والقمم يا ابن السيوف بلا أغمادها لمعت قوائم من علو غمدها الأكم، والسيف سنخ فقار المرتضى قدرا إذ يختم القوم فمهلا فالفقار فم. يقول أورثت كف المرتضى حكمت على الحروب، فحدي فيصلا حكموا، أورثت كف حسين وهي جاذبة الأحرار، والسيف في ميعادهم حلم. فالحلم نصر حسين من مزار هوى ومن حشود يساوي لاؤها. نعم جاءت وقيل يجيء الأنبياء بها إلى الضريح، ننادي هل ترى قدم؟ الله يدري إذا تخفى صبابتهم، كم من مشاعر حب في الجوى كتموا، كم يبلغون حسينا من تلثمهم وسط الزحام، وقبر الصبط قد لثموا. فالنصر ذاكرة التاريخ يوردها للأنبياء،
ويستسقي بها قلمه خط الحسين مخط الموت أن لنا نصرا. ظننا بأن من قد فدوا سلموا، لكنهم بعض من جادوا بأحمرها، ومن بقوا نحو من جادوا لقد عزموا. ما الحشد حشد إذا ما الدم قرره، ما الزحف إلا كموج البحر يرتطم. وما الحسين سوى تلك السفينة يا ركابها الكثر، لا خوف ولا ندم، لا خوف ولا ندم.